أسعد الله مساكم كل خير. الحين ما شاء الله ناخذ لنا زغاريد نطلع عليهم إن شاء الله. سلف بطن قصيرة ما شاء الله تبارك الرحمن. أكبر غلط إن يدخل عليهم بالليل ما شاء الله تبارك الرحمن. إن شاء الله الأمهات ما تقوم على البيع. هذا جوز مصري، ناخذ هذا جوز مصري وهذا جوز سلفر عشان نظبطها لليل حلاوة بإذن الله.